أقول الشعر لو دعيته فز مثل العقاب واتجه نحو فكري حي من ذا نباه فزعته فزعة اللي لو الفا ما يهاب السعد في قدومه والجمايل معاه. يا سلامي عليكم يا قصار الثياب يا طوال اللحاء يا موسمين الجباه يا هل السنة اللي تقتدي بالكتاب سنة المصطفى يا جعل روحي فداه. والله إنا نقدركم كبار وشباب ونتشرف بكم قدام كل الطغاة أن تولي تردون الخطا للصواب وأن تولي قسيتوا لين لانوا العصاة. نعرف أنكم عملتوا لجل أجر ثواب وما تبون المديح وما سعيتوا وراه بس أنا داخلي شوق لمخطيت صاب ويوم جاء ماقفة أصد وأشكر عصاه. والله أن ننصره وأنه معي ما يغاب من خاني نصرته قبل أبين خفاه ما دريت وش اللي لو تخفى عذاب حب شوف الحضور وحبكم يا دعاء. سلامتكم جميل وجيك يستاهلون. القصيدة الثانية أسلام. ولا عند عبد العزيز عندك يا اخوي مرة استمتع والله عندك خذ راحتك اشرب. اقول يا نيوتن معذرة انا اكتشفت الجاذبية وجه الله يعني القانون لي والحكم بيدنا العدالة ادري انك مكتشفها قبل والدنيا صبية بس عطني فرصة اني احكي بها عصر البطالة الله. الزمان اللي هزم الانتاج بافكار غبيه لو نخيت ارشح الفكره ولو يمش حاله علمتكم يوم جتنا ما اعتبرناها اجنبيه ما لقت منا سوى التقدير وعلوم الشكاله من غلاكم نعتبرها ضيف تما هي سبيه تسكن الخافق ولو مرامها بتصير فاله. يا نيوتن انت فاهم بس لا تشرح علي خلني ابحر بشوقي والوفا رد الجماله اكتشافي يا نيوتن درة من غير فيه لو غدا الإشعاع درة كيف بتميز ظلاله ما يطفيها النهار ولو الفتبة المغربية زادت الإشعاع واللي حولها زود هباله أشهد إنها يوم مرت ضيعت من زاد غية علمت من شافها يرتاح من طرد الحثالة التواضع يوم مرت قال نصل العنجهية والغرور أصبح يصافح دربها والشوق هالة يعني اللي شافها لو قال ضيعت الهوية اعذروه لا تلومونه بحله وارتحاله. يا نيوتن أنت يا نيوتن لو تراها قلت هذه الجاذبية الله اللي زانها يا فال من تصبح حلالة. سلامتكم.